السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عمر الظاهر، طالب طب جامعة الملك فيصل بالأحساء. كيف حال أخبار علوم؟ إن شاء الله الجميع يكونوا بخير. قاعدين الآن نتكلم عن درس الدي ان اي ريبير 2. تكلمنا في الجزء الماضي عن سيل سايكل كنترول سيستم اللي هي عبارة عن مفتشين أو تشيك بوينتس موجودة نهاية أو بداية كل مرحله من الانقسام الخلوي. فلما تكلمنا عن ثلاث انواع من التشيك بوينتس الموجوده. التشيك بوينتس موجوده في نهايه مرحله الجي 1 ومع بدايه الاس، موجوده ما بينهم، ونسمي هذه التشيك بوينت الجي 1 تشيك بوينت، اللي وظيفتهم الاساسيه انها تتاكد ان الخليه تضاعفت الاورجانيزم حقتها بشكل كافي، ونتاكد من ان السايز حق الخليه تضاعف بشكل كافي، ونتاكد ان النيوتريشن اللي تحتاجها الخليه الانقسام الخلوي موجود بشكل كافي، ونتاكد ايضا ان جت الخليه اشارات انها اصلا تنقسم، والاشارات تكون صحيحه. جميل. وبعدين تكلمنا عن النوع الثاني من انواع التشيك بوينتس اللي هو موجود في نهايه مرحله الجي 1، اللي هو الموجود في نهايه مرحله الجي 1 مع بدايه الانفيز، اللي وظيفه التشيك بوينتس هذا انه يتاكد ان الخليه ضاعفت الدي ان اي حقها بشكل مناسب، وان ما في اي دي ان اي ميوتيشنز موجوده، عشان ما يسمح لاي دي ان اي ميوتيشن او طفره جينيه توصل لمرحله الانفيز او مرحله الميتوسيس وتبدا تنقسم هناك ويصير الخليه بشكل عام مضروبه. وهذه كانت التشيك بوينت الثانيه هي الجي 2 تشيك بوينت. وبعدين تكلمنا عن المرحله، واذا سمحت الجي 2 تشيك بوينت انها تمشي الخليه تمشي، نبدا ندخل على مرحله الميتوسيس او الانقسام الخلوي. دخلنا مرحله البروفيز وبعدين نخش على مرحله الميتافيز، وتحديدا في مرحله الميتافيز في تشيك بوينت اللي نسميها الام تشيك بوينت. اللي وظيفه التشيك بوينت هذه اللي هي الام تشيك بوينت ان نتاكد ان السبندلز مشبوكه بالكروماتين، تحديدا انا اقول كروموزوم في السبق الماضي، المفروض اقول كروماتين، مشبوكه في الكروماتينز بشكل ممتاز بشكل مناسب، وتتاكد ان كل الاشياء باوضاع مناسبه وصحيحه. وقتها تسمع الام تشيك بوينت ان الخليه تكمل انقسامها الخلوي. فعندنا ثلاث تشيك بوينتس: الجي 1 تشيك بوينت، الجي 2 تشيك بوينت، والام تشيك بوينت. عرفت الاهم شيء انكم تعرفون وظائف كل تشيك بوينت وتعرفون وين اماكنها. الجي 1 موجوده في نهايه الجي تشيك بوينت موجوده في نهايه الجي 1 ويعني ما بين مع نهايه الجي 1 ومع بدايه الاس فيز موجوده هناك. والجي 2 موجوده في نهايه الجي 2 مع بدايه الام فيز. والام تشيك بوينت موجوده في الام في الميتافيز الانقسام الخلوي. طيب انا قاعد اقول لكم التشيك بوينت. كيف يتم تفعيل التشيك بوينت هذه اصلا؟ كيف المفتشين ذول يشوفون ان والله خليه كذا خلاص تمام يمشيها؟ تتوقعون في يعني اشخاص ما في، هي ماشيه، هي كلها عباره عن عمليات كيميائيه وبروتينات موجوده في التشيك بوينت. امشوا معي. طيب نرسم حقنا هذا الحلو. خلنا نرسم على اليمين احسن عشان اعطي مساحه هنا لنفسي. طيب ركزوا معي. قلنا في المرحله الاولى اللي هنا عندنا الجي 1 تشيك بوينتس. جميل. وفي عندنا هنا الاس، هنا الجي 1، هنا الاس، هنا الجي 2. الى الان قاعدين نتكلم عن الانترفيس، هذه مو تشيك بوينتس، هذه كنا قاعد نتكلم عن الانترفيس، مرحله الجي 1، مرحله الاس، مرحله الجي 2. بعدين نخش بعد الجي 2 في عندنا مرحله الميتوسيس. جميل. الى الان تمام حلو. والتشيك بوينتس وين كنا موجوده؟ قلنا عندنا التشيك بوينتس الاولى اللي هي موجوده على نهايه الجي 1، اللي يعني هنا على نهايه الجي 1 مع بدايه الاس، اللي اسمها جي 1 تشيك بوينت، هذه الاولى. وقلنا الثانيه موجوده مع نهايه الجي 2 ومع بدايه الميتوسيس، اللي هي الجي 2 تشيك بوينت. والثالثه موجوده على مرحله الميتافيز تحديدا هنا، سميناها الام تشيك بوينت. طيب انا قلت لكم في كل تشيك بوينت فيه مفتشين. طيب مين هم المفتشين ذولي؟ هي عباره عن بروتينات اسمها سي دي كي، سايكلين ديبندنت كاينيز. تمام، اختصار كلمه سايكلين ديبندنت كاينيز. بروتينات انزيمات موجوده، هم المفتشين، هم اللي يشوفون ان كل شيء تمام. في سي دي كي موجود، يعطيني العمر، هنا سي دي كي موجود على الجي 1 والجي 1 تشيك بوينت، وفي سي دي كي موجود على الجي 2 تشيك بوينت، وفي سي دي كي موجود على الام تشيك بوينت سي دي كي.
السي دي كي هذا تحديدا، هذا اللي قاعد اقول لكم، اللي يشوف كل الاوضاع تمام، هو المفتش. هذا اللي جت المرحله، اذا جت الخليه على نهايه مرحله الجي 1 يوقفها، يقول وقفي، تمام وقفي، الين ويتاكد ان كل شيء تمام. اذا تاكد ان كل شيء تمام يتم تفعيل السي دي كي. اذا تفعل السي دي كي تمشي الخليه. جميل، تمشي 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 تمشي، وشوف السي دي كي الثاني هنا يقولها وقفي، يتاكد ان كل شيء تمام في اللي مرت فيه الخليه، كل شيء تمام، يتفعل السي دي كي، يعني اضغط عليه طق افعله بعدين يمشيها. وهذه هي الفكره من السي دي كي، تمام. بس بكل اختصار هو المفتش اللي يشوف. اذا فعلته حيمشي الانقسام الخلوي، اذا ما فعلته خليته مبطل ما حيمشي الانقسام الخلوي بكل بساطه. طيب مين يفعل السي دي كي؟ هنا السؤال. الحين مشت الخليه، مشت السي دي كي وقفها. يعني لما اقول لك ان السي دي كي وقفها معناه ان السي دي كي الى الان غير مفعل، inactivated، تمام. شاف ان السي دي كي ان كل شيء تمام، كل شيء تمام، وبغى يمشي، يلا مشي بالله مشي الانقسام الخلوي. ابى اخليه اكتيفيتد، شلون؟ ابى اضغط عليه بخليه اكتيفيتد، خليه يمشي، شلون؟ في بروتين ثاني وانزيم ثاني هو اللي يفعله، اسم البروتين هذا سايكلين، اسمه سايكلين، تمام. سايكلين، السايكلين يضغط على السي دي كي ويفعل لي اياه. وبرضه هي نفس الفكره، سايكلين يضغط على السي دي كي ويفعل لي اياه، سايكلين يضغط على السي دي كي ويفعل لي اياه. فالفكره كالتالي، انقسام خلوي بدا السي دي كي وقفه، تمام، ايوه تمام، خلاص يلا مشوه. كيف امشيه؟ لازم السايكلين يروح يضغط لي على السي دي كي، ووقتها يقدر تمشي الانقسام الخلوي. هي الفكره كذا. والسايكلين في انواع، مش انواع سهله مره هذه. في عندنا الجي 1 تو اس سايكلين، وفي عندنا الاس سايكلين، وفي عندنا الام سايكلين. تقول لي يا عمر ايش هذا؟ بكل بساطه هي نفس السايكلين، هذول السايكلين، هذول هم نفسهم، بس ذولي اسامي سايكلين، انواع السايكلين حسب نوع السايكلين حيفعل اي سي دي كي. هل حيفعل سي دي كي اللي موجود على الجي 1 ولا على الجي 2 ولا على الام تشيك بوينت؟ حسب نوعه. فالنوع الاول اللي هو الجي 1 تو اس سايكلين هو السايكلين اللي حيفعل لي السي دي كي اللي موجود عند الجي 1 تشيك بوينت. جميل. طيب الجي 1 اس سايكلين ضغط مع السي دي كي اللي موجود في الجي 1 تشيك بوينت، هذا الشيء فعل لي السي دي كي وخلى انقسام خلوي يكمل طريقه. ولكن كيف راح ينتج ماده جديده هي اللي حتمشي الموضوع. لما الجي 1 تو اس سايكلين يتفاعل مع السي دي كي، ايش يصير اسم الشيء هذا؟ يصير اسمه جي 1 تو اس سي دي كي. الجي 1 تو اس سي دي كي هذا هذا الفورمه المفعله اللي تمشي الانقسام الخلوي. امشوا معايا. هذا الجي 1 تو اس سايكلين، قلت لكم الان نبي نمشي الانقسام الخلوي. يجي الجي 1 تو اس سايكلين يشبك مع السي دي كي، وهذا الشيء ينتج لي، يكون لي الجي 1 تو اس سي دي كي مباشره. وهذا الشيء هذا هو الفورم الفعال او الاكتف فورم اللي يمشي لي الانقسام الخلوي. فهمتم؟ هذه الفكره. نفس الفكره هنا عندنا الاس سايكلين. الاس سايكلين وين يشبك؟ برضه يشبك مع الجي 1 مع السي دي كي اللي موجود على التشيك بوينت، تمام. يشبك مع السي دي كي اللي موجود هنا، نفسه هو اللي موجود هنا في الجي 1 تشيك بوينت، ويصير اسمه هذا يصير اسمه اس سي دي كي. وهذه هي الفورمه المفعله اللي تمشي الانقسام الخلوي. فهمتم؟ فعباره عن سايكلين يشبك مع السي دي كي، وبعدين يصير الاسم الجديد عباره عن ميكس ما بين اسم السايكلين واسم السي دي كي. اسم السايكلين واسم السي دي كي، والسايكلين يسحب عليها كذا، هذه الفورمه الجديده. فهمتم؟ طيب الاس سايكلين، الاس سايكلين وين موجوده؟ وين تروح؟ وين مع اي سي دي كي تشبك لي؟ مع السي دي كي اللي موجود هنا، اللي موجود على الجي 1. فعندنا تو تايبس موجودين هنا. في عندنا هنا الاس يصير اسمه اس سي دي كي. فعندنا الجي 1 تو اس سي دي كي والاس سي دي كي
ذولي موجودين في التشيك بوينت، في الجي 1 تشيك بوينت، وهذول هم النسخة المفعلة اللي تسمح للانقسام الخلوي انه يكمل طريقه. جميل. طيب واخر نوع عندنا الام سايكلين. الام سايكلين تحديدا يشبك وين؟ يشبك في الجي 2 تشيك بوينت، يشبك مع السي دي كي اللي موجود في الجي 2 تشيك بوينت. هذا هو الام سايكلين، يشبك مع السي دي كي موجود في التشيك بوينت، يطلع لي وشو؟ الام سي دي كي اللي هو النسخه المفعله من السي دي كي اللي تعدي لي الانقسام الخلوي. وهي انواع السايكلينز الاساسيه الثلاثه اللي مذكوره في السلايدات. في واحده رابعه مذكوره في الكتاب ما راح اذكرها، يسوون اياها الخاص بالواتساب اعطيكم اياها. طيب فبكل اختصار اللي قلنا ان في سي دي كي موجود على كل التشيك بوينت. السي دي كي هذا ان اكتيفيتد، اذا كان ان اكتيفيتد ما حيمشي الانقسام الخلوي. فعشان لما يصير الانقسام الخلوي تمام ابغى امشي السلسله، لازم اضيف له سايكلين. طيب السايكلين انواع حسب، فلو كنا نتكلم عن السي دي كي اللي موجود في الجي 1 تشيك بوينت لازم راح ينضاف لاي سايكلين، راح ينضاف لنوعين من السايكلين، الجي 1 تو اس سايكلين والاس سايكلين. طيب لما نضيف السايكلينز ذولي للسي دي كي اللي ان اكتيفيتد سي دي كي اللي موجود للجي 1 عشان افعل السي دي كي اخليه اكتيفيتد، يصير بفورم جديد سايكلين زائد سي دي كي راح يطلع لنا بالاكتيف فورم. الاكتيف فورم ايش يكون؟ يكون ماخذ اسم السايكلين الاول ونحط اسم سي دي كي، فمثلا جي 1 اس دي كي، اس سي دي كي هذا الاكتيف فورم. لما نقول سي دي كي ساده لحالها معناها ان اكتيف، لما اقول اس سي دي كي معناها انه انا اضفت سايكلين اس الى السي دي كي وصار اكتيف. فهمتم؟ هذه الفكره كامله. بس بكل اختصار سي دي كي اضيف سايكلين يصير اكتيفيتد بس ويمشي. طيب اي سايكلين في انواع، فنسمي لما نضيف السايكلين على السي دي كي نسمي السي دي كي الجديد الاكتيفيتد باسم السايكلين. اذا كان الاس سايكلين نسميه الاس سي دي كي، اذا كان الام سايكلين نسميه الام سي دي كي، اذا كان الجي 1 تو اس سايكلين نسميه الجي 1 تو اس سي دي كي. بس هذه الفكره كامله. الى هنا اكون خلصت الجزء هذا، نشوفكم ان شاء الله الجزء الجاي والاخير. اتمنى تكونوا فاهمين الان تمام. طيب نشوفكم الجزء الجاي، يلا السلام عليكم.